اقول لكم على افضل طريقة لتفتيح البشرة بسرعة جدا في البيت. هنوصل لبشرة اكتر اشراقا في خلال 7 ايام بس. وصفة النهاردة ممتازة للتفتيح وهتفتح كذا درجة يا بنات، خلال شهر هتشوفي نتيجة مرضية جدا. هندمر الاسمرار اللي موجود عندنا، هنفتح البشرة تفتيح قوي جدا. هنتخلص من كل الاوساخ والاتربة اللي موجودة على بشرتنا، اي كلف موجود هنمحيه. الجلد الميت انسيه خلاص، هنقضي على كل الرؤوس الموجودة اللي عندنا في المناخير. عندك بقى كمان اسمرار في الاكواع والركب، هنقدر نقضي عليها اي منطقة غامقة عندك هنتخلص منها ان شاء الله. قبل ما نبدأ الوصفة ياريت تدعموني بالضغط على زر لايك وشير لجميع اصدقائنا. يلا على اول مكون. يلا بينا نشوف اول مكون وهو العسل الابيض اللي هو العسل النحل يا بنات. ممتاز معانا في التفتيح، هيفتح معانا الاماكن الغامقة وهيمحيها تماما. اصلا العسل الابيض بيبدأ يغذي معانا البشرة ويرطبها ترطيب عميق جدا، وبالتالي بيبدأ يجيب معانا نتيجة في التفتيح حلوة قوي. هنجيب العسل الابيض من مكان موثوق منه، وبعد كده هبدأ اخد من العسل ده حوالي معلقة صغيرة. والوصفة دي هتكفي منطقة الوش بس، لكن لو عايزة تكملي باقي الجسم تقدري تضاعفي الكميات. تمام، هنضيف المكون التاني اللي معايا وهو الليمون. الليمون كلنا عارفين ان هو فيه مضادات اكسده عاليه، وبالتالي بيبدا يساعد معانا في التفتيح وكمان بطريقه سريعه جدا، غير بقى النضاره الرهيبه اللي بيديها لك لبشرتك اول ما بتستخدميه. الليمون يا بنات نقدر ناخد نص ليمونه او معلقه صغيره من عصير الليمون اللي انتوا شايفينه المتاح عندكم تقدروا تستخدموه. لو وصلتوا لحد هنا في الفيديو يا ريت تدعموني بالضغط على زر اللايك يا بنات. نيجي هنا بقى نشوف المكون التالت اللي معايا وهو الجبار والمحبب الى قلبي، وهو زيت فيتامين اي. زيت فيتامين اي اي وصفه ببدا اعملها لبشرتي ببدا استخدم فيها الزيت اللي انتوا شايفينه ده. قد ايه هو جبار في التفتيح ما تتخيلوش، قد ايه هو جميل جدا في الترطيب والتغذيه للبشره. بيعالج مشاكل كتير جدا منها التجاعيد والخطوط الرفيعه اللي بتطلع لنا في بشرتنا. فهو ممتاز، انا هاخد منه نص قطاره وتقدروا تستبدلوه بكبسولات فيتامين اي اللي موجوده في الصيدليه. تمام. هنا بقى هبدأ اعمل ايه، هنا هخلط مكوناتي كلها لحد ما تتجانس. السمك بتاع الوصفة بيكون بالشكل اللي انتوا شايفينه. هبدأ اغسل وشي او المنطقة اللي عايزين نعمل فيها تفتيح، وبعد ما بغسلها بنشفها، وبعدين هاخد من الوصفة دي وهوزع على بشرتي. هوزع على البشرة وهحطها بس لمدة تلت ساعة، هي هتنشف بسرعة جدا. وبعد التلت ساعة هغسل بشرتي وبعدين هرطب، لازم ترطيب عميق بعد استخدام الوصفة. هنستخدم الوصفة دي كل قد ايه 3 مرات في الاسبوع، هتشوفوا من اول مرة النتيجة. البنات اصحاب البشرة الحساسة للاسف مش هيقدروا يستخدموا الوصفة علشان الليمون، فالوصفة دي لاصحاب البشرة العادية والبشرة المختلطة اللي هي الدهنية، لكن البشرة الحساسة مش هتقدر تستخدمها. بس كده يا بنات وصفة النهارده خلصت، بتمنى تكون الوصفة النهارده عجبتكم. لو عجبتكم يا ريت تدعموني بالضغط على زر اللايك لانه بيفرق معايا جدا يا بنات. والبنات اللي اول مرة اصلا يشوفوا قناتي يا ريت تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. ان شاء الله في فيديوهات جايه كتيره جدا. وما تنسوش بقى التعليقات يا بنات، التعليقات دي بجد بتفرحني جدا وبحس ان انتوا دايما متفاعلين معايا. ولو حابين اي وصفات حابينها ان انا اقدمها لكم يا ريت تكتبوها لي، وان شاء الله اقدمها لكم في الفيديوهات الجايه. بس كده يا حلوين، مع السلامه.